اليوم أيها الأصدقاء سوف نبدأ بالجزء الأول من برنامج له نافذة إدخال بيانات. هذا الجدول نراه الاسم، الكمية، البريد. أما واجهة الفيجوال بيزك إنها عبارة عن أداة تعرض الجدول السابق، ويوجد 3 أدوات تفرز ما هو موجود في القائمة المنسدلة. هذا ما سوف نأخذه في هذا الدرس، ونكمل شرح باقي البرنامج في اليوم التالي. لنرى عند إقلاع البرنامج أنه لدينا بيانات. هذه البيانات يتم الفرز عن طريق الاسم. أما إذا أردنا أن نبحث عن طريق الكمية فإذا الأداة تغير مكانها إلى هنا وأصبحت قابلة لاختيار الكمية المطلوبة. أما أننا نريد أن نفرز عن طريق البريد، لنعود ونختار الاسم. عندما نختار الاسم رقم 5 ونطلب عملية البحث، نلاحظ أنها استعرضت لدينا البيانات الخاصة بالاسم رقم 5. أما الكمية رقم 7 عندما نطلب البحث تختفي، لأن البحث مفعل هنا. نطلب البحث نرى أن البيانات الخاصة بالكمية تفعلت، وبالشكل المشابه للبريد نلاحظ أنها اختفت، ونضغط الزر البحث ونرى أننا حصلنا. كيف تمت هذه البرمجة؟ البرمجة تمت بطريقة مبسطة جدا. في بدء الحديث نأخذ ما تم عند إقلاع البرنامج. عند إقلاع البرنامج نطلب منه تفعيل عدم إمكانية تفعيل هذا الزر، ثم نطلب أن تقوم الأداة المتغير أن يقوم ويحسب لنا ما هي عدد الأسطر الموجودة في هذا المجال. في الشيت 1 بهذه العلاقة تحسب لنا عدد الأسطر، ونطلب منها أن تتفعل بالرقم 1، متغير يأخذ رقم 1، ثم نقول أن أداة القائمة المنسدلة سوف تأخذ ما هو موجود بالشيت 1 من أي 2 إلى أي المتغير أو المتحول الذي عرفنا عدد الأسطر فيه. والقائمة التي تعرض الجداول أيضا تتبرمج أنها تأخذ من شيت 1 من أي 2 إلى سي. أما السي وعدد الأسطر الموجودة فيه أيضا نأخذها من المتغير الذي تم شرحه في السابق. لنلاحظ تفعيل البرنامج كيف يكون وما هي المتغيرات. نلاحظ أن هنا أخذت IR رقم 8. هذا دليل أن عدد الأسطر المستخدمة هو 8. وهنا عندما نطلب الجدول يتفعل، الأداة تتفعل والأداة الأخرى تتفعل. هذه الأداة أخذت المجال من A2 إلى C8 على حسب ما تم برمجته. أما الخطوة التالية لهذا البرنامج هو عملية الفرز. إننا افتراضيا نأخذ الاسم هنا. أما عندما نطلب فرز الكمية نلاحظ عند فرز الكمية يطلب مننا تفريغ محتويات القائمة المنسدلة، وثم تغيير، ثم أيضا معرفة عدد الأسطر الموجودة في المجال، ثم تغيير برمجة القائمة المنسدلة إلى مجال B2 إلى B التابع للمتغير.
الفقرة السابقة كانت القائمة المنسدلة يأخذ من A الذي هو خاص بالاسم، أما هنا نأخذ من B الخاص بالكمية. فإذا البرمجة الموجودة هنا بالفرز هي التي تغير برمجة القائمة المنسدلة. أولا تفرغ محتواها وتطلب من المتغير AR أن يأخذ وأن يذهب ويتعرف على عدد الأسطر الموجودة في هذه الورقة، وثم يغير محتوات القائمة المنسدلة إلى B2 نقطتين B تابع للAR. ثم يطلب من القائمة المنسدلة تغيير مكانها إلى وضع جديد إحداثيا، ويطلب إظهار ظل البحث الجديد. ظل البحث الجديد الذي سوف يتم شرحه الآن. أما عملية فرز البريد إنه متطابق لفرز الكمية، ما عدا أنه يطلب المجال C بدل ما يطلب مجال B، وأيضا يتم تغيير مكانه إلى مكان إحداثيات مناسبة تكون بهذا الموقع الأسفل لفرز البريد، الأسفل لفرز الكمية. أما ما هو موجود في ظل البحث، ظل البحث هذا يعرض لدينا ظل البحث هذا يعرض لدينا ما هو موجود. أننا موجودين في الورقة العمل ذات الامتداد، ويطلب if، يقول إذا القائمة المنسدلة كانت لا تساوي الفراغ اذهب وعرف متغير وأخذ مكانا لمعرفة آخر خلية مكتوبة. آخر خلية مكتوبة BLA يذهب من خلالها البحث لما نحن كتبناه أو اخترناه بالقائمة المنسدلة. فإذا يوجد عملية بحث، يوجد دالة تستخدم لكي نعرف مكان تواجد الاسم المطلوب. عندما يتم تواجد هذا الاسم المطلوب نقوم بإف أخرى داخلية تقول أن الدالة تتحسس count if إذا كان ال AA يحتوي على ما تحتويه القائمة المنسدلة. إذا كانت أكبر count if إذا كانت قيمتها أكبر من 0 فإذا إنها تحتوي الاسم المطلوب. وفي النهاية يؤخذ هذه الأسطر التي هي الخانة الأولى والخانة الثانية والخانة الثالثة لتعرض ما هو موجود في السطر الذي تم البحث عنه. نحن بحثنا في عمود A، فإذا يقف في عمود A هنا. أما هنا يطلب عمود A المجاور له أي إنه B، وهنا المجاور له أي إنه C. فإذا الأداة الأولى الخلية الإدخال أو خلية عرض البحث تأخذ ما تم الحصول عليه من عملية البحث. نحن انتهينا من البرمجة. سوف نعيد فقرات بشكل أسرع لكي يكون الموضوع سهل لمجموعة كبيرة من الأصدقاء. لنعرض البرمجة كاملا. هذه هي الأسطر التي تقوم بعملية البحث. عندما ننقل زر بحث أولا يعرف مكان الخلية، المسار لها، ثم يتحسس بالقائمة المنسدلة إذا كان لها بيانات، وبالتالي يقوم بعملية البحث ما هو موجود بالقائمة المنسدلة
إذا كانت موجودة في ال A، والإف الداخلية تأخذ دالة موجودة في البرمجة تقوم بمعرفة مكان تواجد هذا التوافق، بأنه بأي سطر موجود، إنه موجود بالشيت 1 وبالعمود A، وهذا الاسم الذي طلبناه ما هو رقمه. فإذا ناتج الكاونتيف يعطينا رقم السطر الموجود، وبذلك نحن نستطيع أن نقول مكان ما تم تواجد الخلية المتوافقة أعطينا نفس المكان 0 وأعطينا نفس المكان مجاور ل1 نفس المكان مجاور ل2. وهنا الخلية تقوم بعملية البحث عن الصورة لعرض الصورة. نحن اليوم سوف لا نستعرض الصورة، نحن نطلب فقط البرمجة الخاصة بإظهار عملية البحث. أما ما الظل الموجود هنا إنه متوافق تماما مع الظل السابق، لكن يتحسس بما نحن طلبناه. إذا نحن طلبنا من القائمة المنسدلة AA فإذا تتبرمج على AA، وإذا طلبنا الBB تتبرمج على الBB. فإذا نلاحظ هذا المتغير، والمتغير رقم 2 تابع للB، متغير رقم 3 تابع للC. فإذا البرمجة الخاصة هنا كلها تابعة للقسم الأول. أما البرمجة التابعة هنا القسم الأول A، البرمجة التابعة هنا هي للقسم الثاني الذي هو B، والقسم الثالث الذي هو C. فإذا ظل البحث الثاني يعمل بالاحتمالات الأول والثاني والثالث، أما ظل البحث الأول يعمل باحتمال الأول عن طريق الاسم. لذلك يختفي الظل عندما نختار الكمية، لأنه لا يفيدنا في عملية البحث، هو فقط متبرمج مع ظل الاسم. انتهينا اليوم من هذه البرمجة، برمجة بسيطة جدا. لنأخذ البسيط منها هو هذه الأسطر القليلة، أننا عرفنا المسار وتأكدنا أنه تم اختيار اسم، نعرف مكان تواجده إذا كان البحث متحقق أن الاسم موجود في هذه القائمة، ثم نعرف مكان الخلية التي تتوافق ونبرمجها على الأدوات الثلاثة التي تعرض لدينا: اسم الزبون والكمية والإيميل. لنعرض الآن الاسم رقم 4 بعملية البحث، نلاحظ أنه أعطونا الثلاث خلايا. شكرا لمتابعتكم، نرجو التوفيق للجميع. نلتقي غدا.